السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عدنان التعليم، كنتمنى تكونوا في صحة جيدة. اليوم إن شاء الله الرحمن الرحيم غادي نكملوا الكور ديال ستاتيستيك ديسكريبتيف، وغنشوفوا هاد الفقرة هادي غنشوفوا لي كوارتيل. ألوغ لي كوارتيل عندنا ثلاثة، عندنا كيو ان كيو دو و كيو 3. دونك هاد كيو ان هادي كتمثل لينا 25% من ليفيكتيف توتال، صافي. كيو دو كتمثل لينا 50%، و كيو 3 كتمثل لنا 75%. ملي كنبغيو نحسبو كنستخدم هاد العلاقات، هاد الارقام. يعني مثلا كنحسب واحد اللعيب بحال لورو، صافي، اللي هي كتمثل لنا 6.25 اولا كنقول 1 على 4. دونك اللي بغيت تخدم بهادي ولا بهادي. في كيو 2 كنخدمو ب 7.5 ولا 2 على 4. في كيو 3 كنخدمو ب 7.75 اولا 3 على 4، 3 على 4، داكور. من ليفيكتيف توتال ديالها، داكور. هنا كاين واحد الملحوظه جد مهمه، ان كيو 2 راه هي لا ميديان. يعني مثلا قال لك في التمرين كالكولي كيو 2 وكان السؤال ورا الميديان، دونك كيو 2 كتساوي هي لا ميديان نيشان بلا ما تحسبو، داكور. الوغ كيفاش كنحسبو مثلا كيو 1 و كيو 2 و كيو 3؟ دونك هنا نعطيكم الحساب ديالهم كاملين. الوغ هنا عندي واحد الطابلو ستاتيستيك. الطابلو ستاتيستيك عندنا لو اكس اي، لو كاركتير ديالنا ما بين الفاريابل، لي موداليتي 1 2 3 4. عطاونا هنا ان اي ليفيكتيف، طبعا ليفيكتيف توتال هنا ان كتساوي 17، عارفين. فوالا دونك معناتش نحسبو كيما درت ضروري تا هو باش تحسب لي كوارتيل، داكور. ضروري تحسب ليفيكتيف كيما كرواسون، حيت كنعتمدو كيفاش نحدوهم، صافي. دونك من الاسهل كاينه طريقه بلا بيهم، ولكن الاحسن هما هاد الطريقه اللي كنعطيكم، هي تقريبا هي ابسط طريقه وكتلقاهم دغيا، داكور. فوالا حسبنا. دونك هنا 7 دائما كنحطو 7، تما غادي وكتزيد 7 زائد 3 كتلقى هي 10، 10 زائد 2 هي 12، 12 زائد 5 كتلقى هي 17. دونك راه حطيت لكم في الوصف ديال هاد الفيديو تحت يوتيوب جميع الحلقات السابقه ديال ستاتيستيك ديسكريبتيف، وكل حلقه غتشوفوني فيها. الا كنتو مشفتوش شي فقره قبل كتكون ايضا في الوصف في يوتيوب، داكور. فوالا بغينا نحسبو مثلا كيو 1. شنو كنديرو بوغ كيو 1؟ كيو 1 شنو قلنا؟ هنا هي 25 من ليفيكتيف توتال. ليفيكتيف توتال عندي هنا هو 17، هو 1000. يعني كيفاش كنديرو كنحسبوها؟ كنديرو 0.25 كنضربوها في 17 على 0.25، لان كيو 1 هي 0.25، داكور. 17 عطاتني هي 4.25. 4.25 كنمشي كنقلب عليها في ليفيكتيف كيما كرواسون، يعني كنقلب عليها. اذا 4 جات هنا، اذا كيو 1 و كيو 2 و كيو 3 كيكونوا هنا. يعني كيو 1 ديالنا هنا شحال هو المقابل فين كاينه اللعيبه؟ اللعيبه عندنا هنا، اذا 4.25 كاينه هنايا. اذا كيو 1 كتساوي لنا شحال؟ 1. بنفس الطريقه غنمشيو نحسبو فوق كيو 2. كيو 2 عندنا 50% ديال ليفيكتيف توتال، بمعنى هو 0.5 في 17، بمعنى هي 8 عفوا، بمعنى هي 8.5. الوغ 8.5 نقلب عليها. دونك 8.5 مكايناش هنا، حيت هادي حتى 7. 8.5 كاينه في 10 هنا. إذا المقابل ديال هاد ليفيكتيف توتال، ليفيكتيف كيمولي كيعطينا هو شحال؟ هو 2. إذا كيو 2 شنو هي؟ هي لا ميديان، هي 2. نمشيو دابا عند كيو 3. كيو 3 قلنا كتمثل اش؟ كتمثل 75% من ليفيكتيف توتال، بمعنى هي 0.75 فوا 17 اللي هي عطاتنا شحال؟ هي 12.75. دونك هي لا فالور 13 ليفيكتيف كيمولي كرواسون. دونك 13 مكايناش هنا، لأن حتى حد 12، كنا طالبين 12.75، يعني 12 حتى حد. إذا غتكون هاد لا فالور غتكون هنا، بمعنى كيو 3 كتساوي لنا شحال؟ كتساوي لنا هي 4. كيو 3 كتساوي لنا هي شحال؟ هي 4. صافي الإخوان. دونك كيما قلت ماشي ضروري تحسب هادو 0.25، تقدر تحسب 1 على 4، يعني ضرب 1 على 4 في 17 تحسبها تخرج لنا نفس لا فالور. 2 على 4 بنفس الطريقة تخرج لنا هي نفس لا فالور. 3 على 4 اللي ضربتيها هنا، دونك كتخرج نفس لا فالور. دونك هادي كيفاش كنحدو كيو 1 كيو 3 في لو فاريابل ديسكريت. دونك نشوفو دابا لو فاريابل كونتيني. فوالا دابا غادي نشوفو في الكا كونتيني كيفاش كنحدو لا فالور ديال كيو 1 و كيو 2 و كيو 3. طبعا في الكا كونتيني دونك عطاونا الطابلو ستاتيستيك هو هذا، صافي. عطاونا من 0 ل 5 عندنا يعني ان اي كتساوي 2، من 5 ل 10 كتساوي 7، من 10 ل 15 كتساوي 4، ومن 15 ل 20 كتساوي 1. ليفيكتيف توتال هو شحال؟ هو 14.
دونك باش نحسب كيو ان شنو خصني ندير؟ خاصني كيو اش كتمثل لي 25% من ليفيكتيف توتال صافي، يعني هي 14 فوا 3.25 اللي تساوي شحال؟ 3.5. هاد 3.5 فين كنقلب عليها دائما؟ كنقلب عليها في لي زيفيكتيف كيميلي كرواسون، يعني هنا ونشوف فين جات. الوغ جوج ما كايناش هنا، 9 وي كاينه هنا 3.5 تباسات جوج، دونك ما كايناش جوج كاينه هنا، يعني كيو ان كتنتمي من المجال شنو هو؟ مجال 5-10 ولا بيان كلاس 5-10. الوغ كيفاش غنحددو القيمه ديال كيو ان؟ حيت كيو ان كاينه هنا، دونك غنحدوها باستخدام لانتربولاسيون لينيير، دونك العلاقه الثلاثيه. الوغ كيفاش غنديروها؟ نتابعوا معايا مزيان. الوغ هنا شنو كنحطو دائما؟ كنحطو هذا اللي كيخرج هنا 3.5. هنا شنو كنحط ليفيكتيف كيميلي كرواسون اللي كان قبل من هذاك اللي حنا خدامين فيه. نذكر انني خدام معاه، يعني قبل من 9 شنو كانت 2. هنا كنحط 9. هنا كيو ان لما فين جات كيو ان؟ كيو ان جات ما بين 5 و10، يعني نحط هنا 5 وهنا نحط 10 صافي. سي بيان. دونك شنو غنديرو دابا؟ نديرو العلاقه الثلاثيه. شنو غندير؟ كيو ان كنشد دائما الاول كنقصو من الثاني، كيو ان ناقص 5 على 10 ناقص 5. دونك هاد الحساب ديالها درتها في لا ميديان، دونك راه نفس القضيه تتساوي. شنو بغينا عاوتاني؟ شنو غندير؟ 9 ناقص 2 لا، ديما القريب، دونك 3 ناقص 5 ناقص اش؟ ناقص 2. الا هذا هو الاول، عاد تابعوه 9 ناقص 2. إذا حسبنا هادي كاملة بالكالكولاتريس غتخرج لنا لا فالور ديالها شحال؟ لا فالور ديالها هي 0.214. داكوغ. وهنا عشقنا هادي هي كيو ان كتساوي ناقص 5 سيور 5. إذا لا بغيت أنا كيو ان شنو خصني ندير؟ خصني نحيد 5 اللي كاينة هنا صافي. الوغ شنو غندير؟ غنطلع الطرف الآخر داكوغ. طلعنا جولي ضرب، يعني ولا عندي كيو ان موان 5 كيساوي ليا 5.21 5. ومن بعد شنو غندير؟ غندي هاديك 5 للطرف الآخر حتى هي، شنو اللي عندنا هي 5 بلوس 0.25 على 15. حيت درنا شي حاجة ناقص الطرف الآخر كتولي اش؟ اوتوماتيزية. إذا حسبنا هادشي كامل غيخرج لنا شحال؟ تخرج لنا القيمة هي 6.71. دونك هذه هي لا فالور ديالها. غادي نشوفو دابا كي 2 و كي 3. دابا نشوفو كي 2. دونك فوالا باش نشوف كي 2، دونك شنو غندير؟ نفس الطريقة. دونك كي 2 اش كتمثل لينا؟ كتمثل لنا 50% من ليفيكتيف توتال، يعني من 14 داكوغ. عند 14 0.25 0.5 داكوغ. عطنا شحال؟ هي 7. هاد 7 فين غنقلب عليها؟ ليفيكتيف كيميلي كرواسون. فين كاينة 7 هنا؟ 7 كاينة 9 هنا، يعني كاينة ما بين 2 و 9 داكوغ، يعني بالضبط كاينة 9 هنا. إذا كي 2 ديالي فين كتنتمي؟ هذا كينفعني فاش؟ غير في تحديد الكلاس، فين كاين الكلاس داكوغ. إذا كي 2 فين كاينة؟ كي 2 من جديد كاينة 5 10. إذا شنو غنديرو الشغل؟ نفس القضية غنحطوها باستخدام لانتربولاسيون لينيير. شنو قلنا كنحطو هنا؟ كنحطو لا فالور اللي كتخرج ليا 7 صافي. هنا شنو كنحطو ليفيكتيف اللي كان قبل من هاديك 9 اللي هو 2. هنا ملحوظة، إذا كانت عندي ليفيكتيف اللي أنا خدام فيه هو هذا كيميلي كرواسون وكنوالو قبل منو، راه كتحط هنا كتحط 0 صافي. مالي سير. شنو غنحط أنا؟ غنحط كيو 2. هنا نحط فين جات كيو 2. كيو 2 كتنتمي 15. بنفس الطريقة عاوتاني نديرو العلاقة الثلاثية نطبقوها. يلا دونك شقنا اش؟ كيو 2 موان 5 10 موان 5. الوغ 7 ناقص 2 9 ناقص 2. نفس الطريقة تحسبو لا فالور ديال هادي. المهم نعطيكم كي 2 باش منطولش الفيديو. كي 2 مباشرة هي لا ميديان، هي لا فالور ديالها شحال؟ تخرج لكم هي 8
51 واحد 17 57 شوف 8 فاصلة 57 15 يعني 5715. دونك هادي كيو دو. داكوغ. الوغ كيفاش درنا لها؟ كتحسب هادي كاملة، تحسب هادي داكشي دوزو هنا، من بعد دوز 5 كيما درنا في الأول. داكوغ. دونك لا منبقى نعاودوها حيت ما على حساب الفيديو باش منطولش، لأن كشت لي شوية الوقت في المونتاج. داكوغ مفهوم الإخوان؟ دونك كنتمنى أنها تكون متفهمات. فوالا. دابا كي 3. دونك كي 3 وقف الفيديو حاول تخرجها نتايا. داكوغ. عاد شوف لاباج. يلا نمشيو على كي 2. كي 3 عفوا. الوغ كي 3 شنو تمثل لنا؟ تمثل لنا هي 75% من ليفيكتيف توتال. داكوغ. من 14. إذا شحال اللي عندنا 14 هو 0.75 عطني شحال؟ عطني 10.5. هاد 10.5 فين غنقلب عليها؟ غنقلب عليها في ليفيكتيف كومولي كرواسون. اجي معايا هنايا. دونك جوج ما كايناش 10، 9 ما كايناش 10، 13 كاينه 10. إذا هنا حنا هنا يعني كيو 3 فينا انترفال كاينه، فينا كلاس كاينه في 10 5 15. صافي شباب. إذا نستخدمو الانتربولاسيون لينيير. الانتربولاسيون لينيير شنو كنحطو من هادشي؟ كنحطو دائما داكشي اللي كيخرج من هنا. بون بصفة عامة هنا ليفيكتيف اللي كان قبل من 13 اللي هو 9 وهنا 13. هنا كنحط اش كي 3. داكوغ. و كي 3 شنو غادي نديرو؟ غنشوفو فين جات كي 3 راه كاينه ما بين 10 و 15. إذا غنحط هنا 10 وهنا غنحط اش 15. نستخدمو العلاقة الثلاثية الشباب اللي هي عطينا اش اللي هي كيو 1 كيو 3 موان 10 على 15 ناقص 10. بيان. بنفس الطريقة عاوتاني الفوق شطنا شحال؟ دونك شطنا هي 10.5 ناقص 9 على 13 ناقص 9. يلا إلا جربت دونك كي 3 غتساوي شحال؟ الوغ كي 3 نعطيك نيشان. دونك نفس الألاعيب. دونك تحسبو هادي، تحسب هادي دوزها دوز 10 تعطيك كي 3 شحال كتساوي لنا؟ هي 11.875. اللي خرجت لي هادي صحيحة يكتب لنا في كومونتير خرجت لي صحيحة. نتمنى أن هاد الفيديو هذا فهمتو فيه مزيان. دونك باقي لنا دابا اش باقي لنا لي سونتيل لي ديستين ان شاء الله معايا في الفيديوهات الجايين نتوما بنفس الطريقه ديالها هادي. ما نضطر انا ما نحسبهمش كامل، نحسب غير البعض ان شاء الله في الفيديو ديالو باش تفهموا المسائل، لان غير كلشي انا انتربراسيون هنا والهي. نتمنى ان هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم. الى نال الاعجاب ديالكم ديروا جيم، بارطاجيو مع صحابكم وخليو شي كومونتير يكون زوين، ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. دونك كما قلت الفقرات اللي كانوا قبل من هذا الفيديو هذا عطاهم في الوصف في يوتيوب تحت ان شاء الله. هو تحت القناه. شكرا. كان معكم عدنان تميم. نشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي.